طيش ثقل شوية، ما منطينيش تربيه. انت ابوك الخرا، خوش يا سد. نسوان مرتاحة. ليه من مرتاحة يا عيني؟ الزلم من مرتاحة. والعباس نسوان. تاكل وتنام الزلم، ها؟ شبعانة ومنا على. فلوس دق. ليه ما نفذت؟ احمد بن ناصر الضم جو السيراميك بالعباس. وابو فاضل ابوك. ابو فاضل. ابوك بديالي، ابوك وماخذ نسوان اثنين ثلاثة ثلاثة. إيه. وخايس فلوس. شوف. عندنا بيت، عند اربع بيوت، بيت هيفاء وثلاث بيوت وغرفان. شو ذاك البيت الطابوق الاصفر؟ ابن الكلاب. اي، هسه انا باني بيت اصفر. هاي شامو هذه يومية تبدل لك مطبخ، يومية تبدل لك محل. بيت اصفر باني، يعني طابوق اصفر، تلعبون لعب. يعني علينا نلعبون لعب. من الستوتات جبتوها كرف، دراجات كرف. كرف. بعد ما الظاهر هذا مخور. مخور، الشعب حاكل فلوس، دايح بالسوق معاه كله. فلوس. طابوق اصفر، هاجي باني اصفر الخاطر الحسين، الاحمر المغربي.